اتركهم لله، كل اللي ما بيعرفوا حقيقتك وحقيقة معدنك، كل اللي فكروك سيء وانت عكس هيك تماما، كل اللي حبيتهم بصدق وخذلوك، كل اللي مديت ايدك إلهم وطعنوك، اتركهم لله، كل اللي بيستنوك على زلة لا يمشوا ويتركوك، كل اللي استرخصوا قيمتك، كل اللي وقت حاجتك ووقت ضيقك تركوك، اتركهم لله. ولا تكره ابدا، لانه الكراهيه بتستهلك طاقه وبدها جهد، عكس الحب والغفران والنسيان. اتركهم لله، وحتما في يوم من الايام راح يخبرهم الزمن مين انت وشو هي حقيقتك وشو هو معدنك. اتركهم لله واشكر الله على كل شيء، مهما كانت حالتك ومهما كان وضعك، فما بعد الشده الا الفرج، وما بعد العسر الا اليسر، وما عليك الا الصبر والاستعانه بالله.